شاب ضعيف بيتعلم فنون القتال السرية وبينتقم من صحابه اللي خانوه وسابوه للموت. بيبدأ فيلمنا النهاردة مع يامادا، وهو واحد من أفراد الساموراي ياباني الأصل، وحاليا بيعيش في قرية السياميين، وعنده استعداد يضحي بحياته للدفاع عن شعبه وأرض سيام، واللي لقى عندهم كل حب واحترام للإنسانية وحب السلام. وبنشوف الإمبراطور الياباني وصل لقمة الظلم والجشع وحب السيطرة على الدول الصغيرة والمجاورة، ومنها دولة سيام البسيطة. وبدأت قوة السياميين تزيد وقدرتهم على القتال تكبر، لدرجة ان في احد الايام نصبوا كمين لليابانيين داخل الاراضي اليابانية، ولكن بيتم القضاء عليهم. وبيعمل الامبراطور الياباني اجتماع طارئ حضره رئيس الحرس يامادا والوزير الشرير، ووجه الامبراطور كل الاهانات والتوبيخ لقائد الحرس يامادا، وكان عاوز يعرف ازاي قدر السياميون الوصول لموقع الامبراطور. وبعد احتفالية كبيرة أقيمت بمناسبة القضاء على المقاتلين السياميين، وأثناء رجوع يامادا قائد الحرس لبيته بيواجه مجموعة من المقاتلين المقنعين واللي قضوا على مجموعة الحرس اللي معاه. وبعد ما ضربوه وهو على وشك الموت، كانت المفاجأة لما شاف الوزير وعرف انه العقل المدبر لكل الليلة، لانه كان شايف ان يامادا مالوش اي 600 لازمة وكان لازم التخلص منه. ولكن بتتدخل العناية الإلهية وتظهر مجموعة من مقاتلي السياميين ويتصدوا للمجموعة المقنعة بتاعة الوزير وينقذوا يامادا من ايديهم وياخدوه لأرض سيام. ودي حركة جدعانة من السياميين اللي عندهم الرجولة ضرب نار مش أكل فشار. وهناك بيشرف الكاهن بنفسه على علاج يامادا باستخدام الأعشاب والنباتات الطبيعية، وبعد أسابيع بيستجيب يامادا للعلاج وبيسترد وعيه ويعود للحياة من جديد. ويظهر الكاهن في مشهد جميل وبيعبر عن شدة إعجابه بسيف الساموراي الياباني اللي كان موجود مع يامادا، وبتفتح عينه على بنوتة جميلة صغيرة ووالدتها تشامبا اللي بتقدم له العلاج والأكل والشرب. ويبدأ يامادا يسترد جزء من صحته، وبيعمل الكاهن اجتماع لكبار المقاتلين السياميين وبياخد قرار باستمرار نفس الأشخاص في وظائفهم القيادية نظرا لجهودهم الجبارة اللي قاموا بيها الفترة اللي فاتت. وكان عندهم نظام ديمقراطي عجيب شعاره ما تتعشمش علشان قفاك ما يعلمش. وبيقوم نظامهم على المواجهة، واللي مش عاجبه أي مسؤول منهم يقوم يواجهه، وبتدور مواجهة بين واحد من القيادة وواحد من المقاتلين اللي اتشقلط واتمسح بكرامته الأرض أمام كل اللي موجودين، وعرف تمامه وحاول يدافع عنه مجموعة من المقاتلين لكن برضه أكلوا من الطين. لكن في نفس الوقت بيعلمهم الكاهن درس مهم، وهو ان احترام القائد شيء مهم جدا، وفي نفس الوقت حب القائد للجنود والبساطة والعدالة والمشورة بينهم علشان يواجهوا اي عدو ويتخطوا اي مشكلة. وبيطلب الوزير مقابلة الملك، وانه لازم يصدر امر باعدام يامادا لانه انسان خاين، وانه شاف الخيانة بعينيه، وانه تمت رشوته. وكان الامبراطور انسان ضعيف الشخصية وطلب من الوزير يعمل الصح. وفي قرية اوتايا موطن السياميين بيصحى يامادا على صوت طبول الحرب، وبيقابل الكاهن اللي بيقول له صحيح انت عدونا، لكن طالما موجود على ارضنا فانت ضيف، واكرام الضيف واجب. وبيتقابل يامادا بالكاهن مرة تانية علشان يشكره، وبكل لطف بيستنتج الكاهن الهدف من الزيارة ويقول ليامادا لو انت جاي علشان تشكرني فوفر الكلام، لان احنا مسالمين بطبعنا، ولو عاوز تمشي في اي وقت محدش هيعترض طريقك، وهات اخرك ومش هكلمك، ولما تخلص هوريك وهعلمك. حتى لما راح يامادا يشكر المحاربين طلب منه ما يعطلهمش عن شغلهم واعمالهم، لانهم شعب مسالم وما بيحبش الاعتداء على حد. وبدأ يامادا يتأقلم مع الحياة عند الساميين، وتفكيره اصبح غير مشتت، ولقى حياة مختلفة تماما من غير قتال، حياة فيها امن وسلام. حتى وهو عدوهم كان الكل بيعامله بأدب واحترام. وفي ليلة من الليالي بتهجم مجموعة مقنعة بعتها الوزير للقرية علشان يدمروها وينفذوا امر الملك باعدام يامادا اللي اتهموه بالخيانة والرشوة. وبدأ يتصدى يامادا للمجموعة المقاتلة اللي بعتها الوزير لوحده، ولأن السياميين أهل شهامة وشجاعة قتلوا معاه ودافعوا عنه تحت شعار الصاحب الجدع مالوش مرتجع. ولكن بعد نهاية المعركة كان السياميين في قمة الغضب من يامادا لأن قريتهم اتعرضت للخطر بسببه. لكن بيوصل الكاهن في اللحظة المناسبة وبيوبخ كل المقاتلين السياميين ويديهم درس في الأخلاق، لأن مش دي الطريقة اللي بيعاملوا بيها الضيوف. وبيعلمهم الكاهن إن الوقت بيتغير
ويامادا نفسه كان بيتغير لدرجة انه كان بيقاتل ناس من شعبه من دقايق بسيطة، ولو تم اعدام يامادا هيكون ده قرار من الكاهن نفسه مش حد تاني. وبتطمن تشامبا لما عرفت من احد المحاربين ان الكاهن مش هيطرد يامادا وهيسيبه في القرية. ولما رجع الرجال المقنعين لليابان قام الوزير باعدامهم والتخلص منهم، وبدأ في تجهيز مجموعة تانية من المحاربين المقنعين، وبدأ يشحنهم ويحمسهم بضرورة الرجوع منتصرين المرة اللي جاية. وبياخد يامادا قراره النهائي بالبقاء مع السياميين في قرية كلها حب واحترام للغير وعدم العودة لبلاده، وكمان الدفاع عن اوتويا مهما كان الثمن، لكنه كان خايف من بطش الامبراطور والوزير باهله وقرايبه. وبنشوف تشامبا وهي بتهون الامور على يامادا، وان اللي حصل كله مالوش اي علاقة بيه، وكان غضب الاهالي بسبب خوفهم على القرية وعلى اهلهم وقرايبهم، وبيعتذر لها عن كل اللي فات وانه كان فاهم غلط وكان بيطيع الاوامر بشكل اعمى في بلاده من غير ما يسأل نفسه ولو مرة ايه الغلط وايه الصح. لكن في قريتهم شاف الاخلاق والقيم والطيبة والتسامح. وبتقول له تشامبا ان احنا شعب ما فيش عنده حقد ولا ضغينة ضد حد، حتى انها اتسامحت مع الاشخاص اللي قتلوا اسرتها. وبتبدأ البنت الصغيرة تتابع يامادا في التدريبات، لكن واضح انها ما كانتش معجبة باسلوبه وادائه. وبنشوف يامادا بيتفرج على اسلوب واداء والتدريبات القتالية للسياميين، وبتطلب منه البنت يشاركهم في التدريبات. وبيختبر نفسه وبيقتحم يامادا التدريبات ويطلب من احد المقاتلين انه يواجهه، لكن بيقول له احد المقاتلين ان الموضوع مش بالسهل يا فرفور، وهقول لك الخلاصة يا عم الامور، لاني اللي عدى البحر في سفينة نايم مش زي اللي عداه وسط القروش عايم. وركب دماغه لحد ما كلها في دماغه وسبب للبنت انهيار عصبي. لما شافته اتضرب في اول ثانية، حتى تشامبا نفسها طلبت منه ما يتمرنش معاهم لانه مش قدهم. وبيكرر المحاولة مرة تانية وكان واضح ان ما تعلمش حاجة واتحط عليه تاني. وبنشوف احد المقاتلين بينصح يامادا انه لو عاوز يتعلم اساليب قتالهم يبقى لازم يلجأ للكاهن علشان يعلمه فنون القتال، لكن الكاهن بيرفض يعلمه في البداية وبيطلب منه ليه عايز يتعلم الفنون القتالية، لان القوة ممكن تخلي الانسان يعمل حاجات كتير فيها جبروت وظلم للي حواليه. ورد يامادا كان واضح بانه عاوز يتعلم الاساليب القتالية علشان يدافع بشراسة عن القرية، لانه قدر يكون مواطن سيامي ويعيش كل حياته علشان القرية. وده اللي دفع الكاهن واستجاب لطلب يامادا وبدأ يعلم الفنون القتالية من البداية. وبيقول له الكاهن ان قرية اوتايا فخورة بانه هيكون عندها مقاتل زيه، وبيطلب منه الكاهن ان لازم يكون الذهن صافي حتى في اصعب المحن والظروف، لان القوة مش كل شيء. وبدأت التدريبات وبدأ يكتسب يامادا اساليب وفنون القتال. وفي التدريبات بيقول له الكاهن ان السرعة والقوة مهمة جدا في التدريبات، وفي اساليب كتير جدا منها اللي بيعتمد على استخدام الاذرع واستخدام الارجل، ومنها اللي بيعتمد على استخدام المرفق. وبيأكد عليه الكاهن ان علشان تكون مقاتل محترف لازم تتعلم كل الاساليب وتتقنها بشكل كويس جدا، والاهم تتمرن على السرعة والقوة، وانه لازم يعرف ان الفنون القتالية ليست للاستعراض ولكن لتدمير العدو وحماية النفس، وان الاساسيات الاربعة كل حاجة ليها حركاتها، ولو في فردين اتساووا في كل حاجة فالقوة هي الفيصل واللي هتحدد مين الفائز ومين الخاسر. وبعد ما اتقن يامادا جميع الفنون القتالية بيبدأ يختبر نفسه مع مقاتلين القرية، واللي كانوا منبهرين لما شافوا يامادا اتحسن كتير واتقن حركات كتير جدا من الفنون القتالية المعروفة عندهم. وبيقول لهم الكاهن ان هيتم عمل مسابقة في وقت قريب جدا لاختيار افضل المقاتلين للدفاع عن القرية، لكن بيسأل احد المحاربين هل ممكن الاعتماد على يامادا بين صفوفهم، فبيرد الكاهن ان ده اللي هيثبته الايام، لان كل حاجة بتحصل في العالم ده باسباب. وبيقدم يامادا سيف الساموراي لكبار المحاربين السياميين، واللي كان منبهر بجمال السيف وروعته. حتى الكاهن نفسه كان منبهر بسيف الساموراي اللي يعتبر السلاح الاكثر فتكا، لان قرية ايوتايا نفسها ما عندهاش سلاح بمثل هذه الجودة. وحب الكاهن يثبت لهم الكلام عملي باستخدام ورقة شجرة اللي اتقسمت نصين بمجرد انها لمست السيف. وبدأ كبير المحاربين يستخدم السيف في كل تدريباته، وكان معجب جدا بالسيف ووعد انه هيحمي السيف بكل حياته. وبدأ يتأقلم يامادا على حياة اهل القرية واسلوبهم في الحياة، ويركب معهم الافيال ويروحوا للنهر، واصبح واحد من محاربي القرية. ومحدش في القرية كان حاسس ان يامادا انسان غريب، ومع مرور الوقت حس ان ارتباطه بالارض بيزيد. وبدأ يامادا يتمرن بالليل مع المحاربين علشان يكون واحد من افضل وامهر المحاربين في القرية وينال الشرف العظيم للدفاع عن اهل القرية. وبيعرفهم الكاهن ان المسابقة هتتم قريب لاختيار المحاربين اللي هيدافعوا عن القرية، ويطلب الكاهن من يامادا انه يبذل كل الجهد علشان ينال الشرف والقتال. وحذروا ان القتال في المسابقة قتال حقيقي، وان مفيش رحمة فيه ولا تهاون او رجوع. وبنشوف
وبنشوف الكاهن بيرسم وشم بشكل معين على جسم يامادا زي مقاتلين القرية تماما، وقال له ان ماضي الشخص مش مهم، لكن الاهم الحاضر وقدرة الانسان واعماله اللي هيقدمها لاهله وبلده. وتبدأ المنافسة قدام الملك، وبنظرة سخرية من الخصم اللي ما اخدش منه ثواني بسيطة وخلص يامادا على اول خصم ومن اول جولة من المسابقة. في الجولة الثانية خلص من الخصم اللي قدامه في عدة ثواني، ومن كتر اتقانه للفنون القتالية للسياميين بيقدر يامادا يتخلص من اي محارب امامه في ثواني ولحظات معدودة. وقدم جميع المقاتلين فروض الولاء والطاعة للملك اللي بيعتبرهم صفوة محاربي اوتايا، وبيقول لهم الملك ان المنافسة مع دول الجوار مفيش فيها اي قواعد، واللي هينجو من المسابقة ليهم مكافأة عظيمة من الملك. وبنشوف مجموعة من مقاتلي ميانمار بيشجعهم اميرهم ويطلب منهم يقتلوا اي محارب من اللي بيعتبروهم صفوة المحاربين في بلادهم. وقبل ما يمشوا ويروحوا المعركة بيمنحهم الملك البركة، وبيأكد الكاهن ضرورة الانتباه والتحلي بالصبر والحكمة والقوة والسرعة والحذر، كل الحذر من خطط الأعداء، لأن مفيش أي سبب يجعلهم يرجعوا خاسرين. وبيطلب الكاهن من الكل إن هم لازم يبقوا على قلب رجل واحد للعودة بالمجد والانتصار. وبنشوف الكاهن بيسلم سيف الساموراي مرة تانية ليامادا، وبتبدأ المعركة بين مقاتلي الميانمار والمقاتلين السياميين، ومعاهم يامادا المحارب الساموراي الياباني. وبيطبق السياميين جميع الفنون القتالية اللي اتعلموها وأساليب القتال اللي كانوا بارعين فيه، لأنهم دايما مقتنعين بمبدأ قبل ما تتذل وتنهار الرجولة ملهاش قطع غيار. ورغم العدد الأكتر لمقاتلي ميانمار إلا إن السياميين خلصوا عليهم بسرعة واقتدار، وكل اللي حضر المعركة شهد بكفاءة وبراعة واستبسال يامادا البطل الياباني. ومع رجوع المقاتلين للقرية كان الملك في استقبالهم وبيقول لهم إن الأرض والشعب كله بيشكرهم على استبسالهم وانتصاركم في المعركة، وإحنا دولة مسالمة ودولة بتعيش علشان تحمي أهلها وشعبها ضد أي شخص يهدد سلامها، ومش هيكون عندنا رحمة لأي عدو بيهدد أمننا. وبنشوف كبير المحاربين السياميين مع يامادا وياخدوا عهد على نفسهم إن حتى لو في عرقين مختلفين كل عرق منهم بيحاول يحمي أهله وبلده، وكل شخص فيهم بيوهب حياته للدفاع عن بلده حتى لو اختلفت الأجناس والعرقيات، لكن ممكن نعيش مع بعض في ود وتسامح واحترام للغير. وبيقرر يامادا العودة لأهله وبلده لأنه مش عايز يكون السبب في أي مشاكل أو متاعب ممكن تحصل للقرية. وبيهدي يامادا البنت تميمة الحظ وتعلقها في الشباك وتطلب منه ما يمشيش ويفضل عايش معاهم لأنهم ارتبطوا بيه. وبتظهر دموع شامبا اللي كان ليها نفس الموقف. وبيرجع يامادا بالفعل لأهله وبلده وبيواجه الوزير ويقول له إن بينهم أمور قديمة لازم نصفيها، وعرف الخدعة اللي دبرها الوزير مع الإمبراطور. وبيهجم يامادا على الوزير اللي دافع عن نفسه بكل شراسة، وبيحاول كل واحد منهم يخلص على الطرف الثاني، لكن بتتدخل مجموعة من المقنعين اللي بيدافعوا عن الوزير بكل جبن وبيخلص يامادا عليهم واحد ورا الثاني. وبتظهر مجموعة تانية وفي الوقت المناسب بيظهر كبير المقاتلين السياميين اللي بيقف وقفة رجالة مع يامادا ويحارب معاه ضد المقنعين ويوفي بالعهد اللي اتفقوا عليه. وكان المقنعين عاملين زي النمل، عدد رهيب مش بيخلص. ولما لقى الوزير الخسيس انه خلاص على وشك ان هم يقبضوا عليه بيطلق الرصاص على كبير المقاتلين السياميين اللي اتضرب بالنار، ومع ذلك كان صامد وواقف على رجليه حتى اخر نفس. وفي اللحظة دي بيتحول يامادا لوحش كاسر ووصل للوزير وبينتقم منه شر انتقام. وقبل ما يلفظ انفاسه الاخيرة بيعبر المقاتل عن رضاه وسعادته لان هم حافظوا على العهد كأخوة واتحدوا وقضوا على الشر. وبيشيل يامادا جثة المحارب للقرية، وبنشوف يامادا بيعبر عن شكره وامتنانه لصديقه اللي ضحى بحياته علشانه. وفي المقاتل يامادا وهب حياته للدفاع عن اهل القرية الطيبين المسالمين، وانه مستحيل لاي معتدي تهديد امن وسلامة الارض الطيبة في اوتايا. وللامانة واحتراما للمتابعين وعلى السريع كده وقبل الباقة بتاعتك ما تخلص، تم انتاج الفيلم لتقوية علاقة الاخوة والمحبة وتوطيد العلاقات بين اليابان وتايلاند. ما تنساش لايك والفولو والشير علشان يوصلك كل جديد. سلام.